بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكابة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. اللهم إني أسألك الأمان من ظلمة القبر وضيقه والأمان عند سؤال منكر ونكير والأمان يوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض والأمان إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها والأمان يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. والأمان يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكابة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. اللهم إني أسألك الأمان من ظلمة القبر وضيقه والأمان عند سؤال منكر ونكير
والأمان يوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض. والأمان إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. والأمان يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. والأمان يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكابة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. اللهم إني أسألك الأمان من ظلمة القبر وضيقه والأمان عند سؤال منكر ونكير والأمان يوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض. والأمان إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. والأمان يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. والأمان يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل.